بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى الذين من الله عليهم بالبلاء واصطفاهم بالامتحان فصبروا وصابروا، لقوله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. مجموعة من الرقية الشرعية جمعت بين آيات من كتاب الله ودعائه تبارك وتعالى، وعنيت بعلاج مرضى العين والسحر والمس، لما تواتر بتأثيرها، وهو المنهج النبوي المضاد للسحرة والمشعوذين والحسدة، ولكل الأساليب الغير شرعية في العلاج. وقام بتجميع مادتها وإلقائها الشيخ خالد بن محمد باكوبن، إمام وخطيب جامع الخيمة بمحافظة جدة، مؤلف كتاب القول الحق إن العين حق. الدعاء مع الآيات للحسد والنظرات. اللهم أبطل كل عين معجبة نظرت وما بركت وما ذكرت، كل عين حاسدة حاقدة ناقمة، كل عين مستكثرة تتمنى زوال نعمتك على عبيدك من رجال ونساء. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الدعاء مع الآيات للحسد. اللهم أبطل كل حسد على كريم فضلك ومنتك، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. اللهم أبطل كل حسد على الجمال والوسامة وجمال الخلق. اللهم أبطل. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. اللهم أبطل كل حسد على المال والملبس والزينة، وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. اللهم ابطل كل حسد على جسد وقوام، وعلى جمال الأجسام وتناسق الأجساد وجمال الشعر وطوله وغزارته وكثافته ونعومته، وعلى الصحة والعافية، وعلى الدعاء مع الآيات للحسد والنظرات. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا إله إلا الله. اللهم أبطل كل عين معجبة نظرت وما بركت وما ذكرت، كل عين حاسدة حاقدة ناقمة، كل عين مستكثرة تتمنى زوال نعمتك على عبيدك من رجال ونساء وصغار وكبار. اللهم أبعد عنهم حرها وبردها ووصبها، وأبطل أثرها وأزل أذاها وضررها وشرها. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا، ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، فبصرك اليوم حديد. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير. فأخرجناهم من جنات وعيون، وفجرنا فيها من العيون، فانفجرت منه 12 عينا، أم لهم أعين يبصرون بها، في عين حمئة وقر عينا، كي تقر عينها ولا تحزن، على أعين الناس تدور أعينهم، يعلم خائنة الأعين وتلذ الأعين، فإنك بأعيننا، فطمسنا أعينهم، فيهما عينان تجريان، فيهما عينان نضاختان، فيها عين جارية، ألم يجعل له عينين ولسانا وشفتين، وهديناه النجدين. اللهم أبطل كل حسد على كريم فضلك ومنتك، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، وأني فضلتكم على العالمين. أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، إن الله لذو فضل على الناس، فضلنا بعضهم على بعض، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. فرحين بما آتاهم الله من فضله، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء، ما فضل الله به بعضكم على بعض، ذلك الفضل من الله، ولولا فضل الله عليكم ويزيدهم من فضله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم. فسوف يغنيكم الله من فضله، وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، والله فضل بعضكم على بعض في الرزق،
اللهم أبطل كل حسد على الجمال والوسامة وجمال الخلقة. اللهم أبطل كل حسد على الجمال والوسامة وجمال الخلقة. ولكم فيها جمال. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. فلما رأينه أكبرنه. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. سيماهم في وجوههم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم ابطل كل حسد على المال والملبس والزينة. اللهم ابطل كل حسد على المال والملبس والزينة. فخرج على قومه في زينته وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. زينة وأموالا في الحياة الدنيا غير متبرجات بزينة. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة. قل من حرم زينة الله. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن ولباسهم فيها حرير. وآتى المال على حبه وتحبون المال حبا جما. اللهم ابطل كل حسد على جسد وقوام وعلى جمال الأجسام وتناسق الأجساد وجمال الشعر وطوله وغزارته وكثافته ونعومته وعلى الصحة والعافية وعلى جسد فأمرضته وعضوا فعطلته وجمالا فشوهته وشعرا فأسقطته وأعينا فأعمتها ورحما فعقمته وعطلته وسقطته. إن الله اصطفاه عليكم. إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم وزادكم في الخلق بسطة. وزادكم في الخلق بسطة. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. ونقر في الأرحام ما نشاء ويعلم ما في الأرحام. أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. اللهم أبطل حسدا على الذكاء وسرعة البديهة والتفوق وسرعة الحفظ وطلب العلم والتعليم في المدرسة والمعهد والكلية والجامعة وفي مكان العمل والوظيفة. وعلى عقل فبلدته وحجرته وعطلته وعلم فضيعته وذكاء فسحقته وعلى النجاح في الدراسة وحسن الفراسة والتفوق على الأصحاب وعلى حسن الخط والتخطيط والرسم والتلوين وسرعة الكتابة وجمال الصوت والترتيل والنبوغ والإبداع والذكاء والفطنة والتميز والفهم. نون والقلم وما يسطرون. الذي علم بالقلم بعد الذي جاءك من العلم وزاده بسطة في العلم. إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. والراسخون في العلم الذين أوتوا العلم وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. قد جاءني من العلم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وعلمه مما يشاء أن يكتب كما علمه الله. وأولو العلم قائما بالقسط. قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. آتيناه حكما وعلما وعلمناه من لدنا علما. وقل رب زدني علما. وقل رب زدني علما. اللهم ابطل كل حسد أصابت في فرحة النساء والرجال. أصابت في جمعة على وليمة عرس ومناسبة زواج وفي بيت وقصور الأفراح
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. اللهم ابطل كل حسد على القوة والنشاط وعلى العافية في الأبدان والصحة في الأجسام والقوة في الأجساد. إن خير من استأجرت القوي الأمين ويزيدكم قوة إلى قوتكم. خذوا ما آتيناكم بقوة كانوا أشد منكم قوة كالتي نقضت غزلها من بعد قوة فأعينوني بقوة. خذ الكتاب بقوة نحن أولو قوة وأولو بأس شديد. من هو أشد منه قوة كانوا أشد منهم قوة فما له من قوة ولا ناصر. اللهم ابطل كل حسد على الرزق والإخلاص والنجاح في العمل والوظيفة والمال والصناعة والزراعة وفي التجارة والبيع والشراء وعلى حسن الأداء والتنظيم والترتيب والدقة في الإنجاز وفي الأعمال والجاه والسلطان. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق يبسط الرزق لمن يشاء فابتغوا عند الله الرزق إن الله يبسط الرزق لمن يشاء والله يرزق من يشاء بغير حساب. الله يرزق من يشاء ويرزقه من حيث لا يحتسب إن الله هو الرزاق. اللهم أبطل كل حسد على الرضاعة وعلى الصدر وفي الصدر. اللهم أبطل كل حسد على الرضاعة وفي الصدر وعلى الصدر. والوالدات يرضعن أولادهن وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم يوم ترونها تذال كل مرضعة عما أرضعت أن ارضعيه إن الله عليم بذات الصدور. وما تخفي صدورهم أكبر حصرت صدورهم ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا ما تكن صدورهم إن في صدورهم إلا كبر لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. اللهم أبطل كل حسد على البطن وفي البطن. اللهم أبطل كل حسد على البطن وفي البطن. ما يأكلون في بطونهم إلا النار يصهر به ما في بطونهم يخرج من بطونها فمالئون منها البطون كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. اللهم أبطل كل حسد على الأكتاف والأرداف والأحواض والظهور. اللهم أبطل كل حسد على الأكتاف والأرداف والأحواض والظهور. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم فنبذوه وراء ظهورهم وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم وأنعام حرمت ظهورها يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. اللهم أبطل كل حسد على وسامة الوجه. اللهم أبطل كل حسد على وسامة الوجه. وأما الذين ابيضت وجوههم يضربون وجوههم وأدبارهم كأنما أغشيت وجوههم وتغشى وجوههم النار ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار تلفح وجوههم النار فكبت وجوههم في النار يوم يسحبون في النار على وجوههم سيماهم في وجوههم وزيناها للناظرين. اللهم أبطل كل حسد على الأعين والحواجب والخدود والأنوف والأفواه والشفاه والأسنان. اللهم أبطل كل حسد على الأعين والحواجب والخدود والأنوف والأفواه والشفاه والأسنان والأذنين.
أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها في ظلمات لا يبصرون ولهم أعين لا يبصرون بها وكانوا مستبصرين ربنا أبصرنا وسمعنا فإذا هم مبصرون إلا كلمح البصر إن السمع والبصر والفؤاد أسمع بهم وأبصرهم فسوف يبصرون وجعل على بصره غشاوة ما زاغ البصر وما طغى فستبصر ويبصرون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون فإذا برق البصر ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا اللهم أبطل كل حسد على اليدين والأصابع والذراعين اللهم أبطل كل حسد على اليدين والأصابع والذراعين فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم بما قدمت أيديهم فكف أيديهم عنكم أو تقطع أيديهم وأرجلهم فاقطعوا أيديهما غلت أيديهم فلمسوه بأيديهم ويقبضون أيديهم فلما رأى أيديهم لا تصل إليه فردوا أيديهم في أفواههم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون بما قدمت أيديهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وما عملته أيديهم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون يد الله فوق أيديهم وهو الذي كف أيديهم عنكم نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يخربون بيوتهم بأيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء اللهم أبطل كل حسد على الأقدام اللهم أبطل كل حسد على الأقدام والساقين والأفخاذ اللهم أبطل كل حسد على الأقدام والساقين والأفخاذ وثبت أقدامنا ويثبت به الأقدام فيؤخذ بالنواصي والأقدام نجعلهما تحت أقدامنا وأرجلكم إلى الكعبين أو تقطع أيديهم وأرجلهم من فوقهم ومن تحت أرجلهم ألهم أرجل يمشون بها ولا يضربن بأرجلهن اللهم ابطل كل حسد على الرأس اللهم أبطل كل حسد على الرأس والشعر تسبب في صداع مستمر اللهم أبطل كل حسد على الرأس والشعر تسبب في صداع مستمر أو به أذى من رأسه وأخذ برأس أخيه أحمل فوق رأسي خبزا فتأكل الطير من رأسه واشتعل الرأس شيبا لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم وقلنا يا آدم اسكن وله ما سكن في الليل والنهار وإذ قيل لهم اسكنوا إن صلاتك سكن لهم جعل لكم الليل لتسكنوا فيه فأسكناه في الأرض إن يشأ يسكن الريح اللهم أبطل كل حسد على ألوان الجلود اللهم أبطل كل حسد على ألوان الجلود ونضارتها كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ثم تلين جلودهم كأنهن بيض مكنون شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء
فإذا هي بيضاء للناظرين تخرج بيضاء من غير سوء صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. اللهم أبطل كل حسد على العظام والمفاصل، اللهم أبطل كل حسد على العظام والمفاصل. وانظر إلى العظام، أإذا كنا عظاما ورفاتا فخلقنا المضغة عظاما وكنتم ترابا وعظاما من يحيي العظام وهي رميم ألن نجمع عظامه أإذا كنا عظاما نخرة. اللهم ابطل كل حسد على المهارة والتفنن في صنع وطبخ وإعداد الطعام، اللهم ابطل كل حسد على المهارة والتفنن في صنع وطبخ وإعداد الطعام. فانظر إلى طعامك وشرابك، أحل لكم صيد البحر وطعامه، أيها أزكى طعاما طعام الأثيم ولا يحض على طعام المسكين، ولا طعام إلا من غسلين، وطعاما ذا غصة وعذابا أليما، فلينظر الإنسان إلى طعامه. اللهم أبطل كل حسد على أخلاق عالية، اللهم أبطل كل حسد على أخلاق عالية، اللهم أبطل كل حسد على أخلاق عالية. وإنك لعلى خلق عظيم، وإنك لعلى خلق عظيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. ولا تمش في الأرض مرحا، وقولوا للناس حسنا، ادفع بالتي هي أحسن. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. ويل لكل همزة لمزة، واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. اللهم ابطل كل حسد على محبة الناس وإعجاب الأقارب، والمحبة بين الأصدقاء والأقرباء والأرحام. اللهم ابطل كل حسد على محبة الناس وإعجاب الأقارب، والمحبة بين الأصدقاء والأقرباء والأرحام. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، الذي تساءلون به والأرحام. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض، وذي القربى واليتامى. وآت ذا القربى حقه إلا المودة في القربى. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. اللهم أبطل كل حسد على حسن العشرة والمحبة بين الزوجين. اللهم اجعلهما أحب الناس وأقرب الناس إلى بعضهما، وعلى المحبة والمودة بين الأزواج، وحسن التبعل للزوج، والإخلاص بين الزوجين، وبين الآباء والأبناء، وبين الأمهات والبنات، وبين الأهل والأقارب. ولهم فيها أزواج مطهرة، ولهم فيها أزواج مطهرة، ومحرم على أزواجنا، وجعلنا لهم أزواجا وذرية. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا، إلا على أزواجهم لا يحل لك النساء، ثم جعلكم أزواجا هم وأزواجهم في ظلال. ودخلوا الجنة أنتم وأزواجكم وخلقناكم أزواجا. اللهم أبطل كل حسد على الدعوة في سبيل الله، وعلى قوة المنطق، وحسن الحديث، وطلاقة اللسان، ودماثة الخلق، وطيب المعشر والعشرة، وعلى جمال الخلق والأخلاق، وحسن الذوق، وجمال الملبس، والمهارة والإتقان، وفصاحة البيان، وقوة الحجة والمناقشة والجدال، وبلاغة الإقناع، وعلى الدين وقوة الإيمان والاستقامة والالتزام، وعلى الصلاة والصيام والتصدق والإحسان. هو أفصح مني لسانا، علمه البيان،
علمه البيان. هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. اللهم أبطل كل حسد أوصل إلى قسوة القلب، اللهم أبطل كل حسد أوصل إلى قسوة القلب. ثم قست قلوبكم ختم الله على قلوبهم، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، وقالوا قلوبنا غلف، بل لعنهم الله بكفرهم، وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم، تشابهت قلوبهم. ربنا لا تزغ قلوبنا، فأما الذين في قلوبهم زيغ فألف بين قلوبكم ولتطمئن قلوبكم به. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب، فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، ويقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، وجعلنا قلوبهم قاسية، وجعلنا على قلوبهم أكنة، ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. اللهم ابطل كل حسد على قراءة القرآن وحفظه وترتيله في مدارس التحفيظ والدور النسائية. اللهم ابطل كل حسد على قراءة القرآن وحفظه وترتيله في مدارس التحفيظ والدور النسائية. إن الذين يتلون كتاب الله وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا ورتلناه ترتيلا، ورتل القرآن ترتيلا. اللهم أبطل كل حسد على أعمال الخير والصدقات الجارية، إلا من أمر بصدقة خذ من أموالهم صدقة ويربي الصدقات والمتصدقين والمتصدقات فاستبقوا الخيرات، ومن تطوع خيرا وما تفعل من خير يعلمه الله، ما عملت من خير محضرا، إن تبدوا خيرا أو تخفوه لاستكثرت من الخير، وأولئك لهم الخيرات، وأوحينا إليهم فعل الخيرات، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. اللهم ابطل كل حسد على الحكمة وبعد النظر وحسن المشورة. اللهم ابطل كل حسد على الحكمة وبعد النظر وحسن المشورة. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، ويعلمه الكتاب والحكمة، وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. اللهم ابطل كل حسد على التوفيق للإصلاح ذات البين. اللهم ابطل كل حسد على التوفيق للإصلاح ذات البين. قل إصلاح لهم خير، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، أو إصلاح بين الناس، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وتصلحوا بين الناس وأصلحوا ذات بينكم، فأصلحوا بين أخويكم. اللهم ابطل كل حسد على الصبر والتصبر والمصابرة. اللهم ابطل كل حسد على الصبر والتصبر والمصابرة. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين، واستعينوا بالصبر والصلاة. ربنا أفرغ علينا صبرا، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا، فاصبروا حتى يحكم الله بيننا. استعينوا بالله واصبروا،
واصبروا إن الله مع الصابرين. فاصبر إن العاقبة للمتقين، فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. إنه من يتق ويصبر سلام عليكم بما صبرتم ولنصبرن على ما آذيتمونا ولنجزين الذين صبروا أجرهم ولنصبرن على ما آذيتمونا ولنجزين الذين صبروا أجرهم ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله فاصبر على ما يقولون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون لولا أن صبرنا عليها الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. فاصبر إن وعد الله حق واصبر على ما أصابك وما يلقاها إلا الذين صبروا. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا فاصبر صبرا جميلا ولربك فاصبر. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وتواصوا بالصبر. اللهم أبطل كل حسد تسبب في حرارة الجسد. اللهم أبطل كل حسد تسبب في حرارة الجسد. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا فإذا هم خامدون حتى جعلناهم حصيدا خامدين. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يعلمون. اللهم أبطل كل حسد على العفاف والحشمة. اللهم أبطل كل حسد على العفاف والحشمة. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. والذين إذا فعلوا فاحشة واللاتي يأتين الفاحشة إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن أتين بفاحشة وإذا فعلوا فاحشة أتأتون الفاحشة ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين. اللهم أبطل كل حسد على كظم الغيظ وهدوء الأعصاب. اللهم أبطل كل حسد على كظم الغيظ وهدوء الأعصاب. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم تكاد تميز من الغيظ والكاظمين الغيظ ويذهب غيظ قلوبهم سمعوا لها تغيظا وزفيرا ليغيظ بهم الكفار ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار. اللهم أبطل كل حسد على سعة الصدر والتحمل. اللهم أبطل كل حسد على سعة الصدر والتحمل. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فلا يكن في صدرك حرج منه وضائق به صدرك ولكن من شرح بالكفر صدرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أفمن شرح الله صدره للإسلام ألم نشرح لك صدرك. اللهم أبطل كل حسد على بر الوالدين وعدم العقوق. اللهم أبطل كل حسد على بر الوالدين وعدم العقوق. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. اللهم أبطل كل حسد على حب الأبناء والبنات. اللهم أبطل كل حسد على حب الأبناء والبنات ويجعلون لله البنات سبحانه
ألربك البنات ولهم البنون اصطفى البنات على البنين أم له البنات ولكم البنون. اللهم ابطل كل حسد على كثرة الحمل وسهولة الولادة. اللهم ابطل كل حسد على كثرة الحمل وسهولة الولادة. إلا ما حملت ظهورهما حملت حملا خفيفا قل نحمل فيها الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. وتضع كل ذات حمل حملها حملته أمه وهنا على وهن وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه أن يضعن حملهن وإن كن أولات حمل. اللهم أبطل كل حسد على الرحم وعنق الرحم. اللهم أبطل كل حسد على الرحم وعنق الرحم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء وما تغيض الأرحام ونقر في الأرحام ما نشاء ويعلم ما في الأرحام. اللهم أبطل كل حسد تسبب في نزيف مستمر. لكل نبأ مستقر ولكم في الأرض مستقر إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم ابطل كل حسد تسبب في احتباس الحيض ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر فجعل من دون ذلك فتحا قريبا فعسى الله أن يأتي بالفتح فتحنا عليهم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء ثم يفتح بيننا بالحق ما يفتح الله للناس وفتحت أبوابها إنا فتحنا لك فتحا مبينا. اللهم أبطل كل حسد على نماء المال ونجاح التجارة وآتى المال على حبه المال والبنون وتحبون المال حبا جما وتجارة تخشون كسادها رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع. اللهم أبطل كل حسد على البيت والمسكن والأثاث أثاثا ومتاعا إلى حين. هم أحسن أثاثا أسكنوهن من حيث سكنتم ويا آدم اسكن أنت وزوجك إني أسكنت من ذريتي والله جعل لكم من بيوتكم سكنا فتلك مساكنهم. اللهم أبطل كل حسد تسبب في وسوسة ومس مستمر إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر فوسوس إليه الشيطان ونعلم ما توسوس به نفسه من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. اللهم ابطل كل نفس وحسد تسبب في تأخير الزواج وتعطيل الزواج وإفساد الزواج. اللهم أبطل كل نفس وحسد تسبب في تأخير الزواج وتعطيل الزواج وإفساد الزواج. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ولهم فيها أزواج مطهرة ومحرم على أزواجنا وجعلنا لهم أزواجا وذرية والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا إلا على أزواجهم
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين إنا أحللنا لك أزواجك ثم جعلكم أزواجا سبحان الذي خلق الأزواج كلها سبحان الذي خلق الأزواج كلها واحشروا الذين ظلموا أزواجهم جعل لكم من أنفسكم أزواجا والذي خلق الأزواج كلها وزوجناهم بحور عين يحبونهم كحب الله إن الله يحب المحسنين وإلهكم إله واحد وإن كانت واحدة من كل زوجين اثنين ولا تقولوا ثلاثة فخذ 4 من الطير ولا 5 إلا هو سادسهم و7 إذا رجعتم 8 أزواج 9 رهط إن لبثتم إلا 10 11 كوكبا 12 شهرا 4 أشهر و10 عليها 19 إن يكن منكم 20 وفصاله 30 شهرا فإنها محرمة عليهم 40 سنة 50 عاما فإطعام 60 مسكينا 70 ذراعا فاسلكوه اللهم أبطل كل عين حاسدة تعذر خروجها من الأجساد اللهم أبطل كل عين حاسدة تعذر خروجها من الأجساد ومن يخرج من بيته حتى يخرجوا منها يريدون أن يخرجوا من النار فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا يريد أن يخرجكم يخرج من بطونها ليخرجوك منها يخرج من خلاله ليخرجكم من الظلمات إلى النور وما يخرج منها ثم يخرجكم طفلا أن لن يخرج الله أضغانكم ويخرج أضغانكم يخرجون من الأجداث يخرج منهما هو الذي أخرج الذين كفروا يوم يخرجون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم كذلك الخروج يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج فيخرج منه الماء يخرجهم من الظلمات إلى النور حتى يخرجوا منها يخرج الحي من الميت والبلد الطيب يخرج نباته يخرج من بطونها كلما أرادوا أن يخرجوا منها ثم يخرجكم طفلا أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم يخرجون من الأجداث يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان وما يخرج منهما هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار لئن أخرجوا لا يخرجون ويخرجكم إخراجا يخرج من بين الصلب والترائب اللهم ابطل كل حسد بعين ظالمة ومعتدية والله عليم بالظالمين
ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين إن الله لا يحب المعتدين كذلك نطبع على قلوب المعتدين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ألا لعنة الله على الظالمين ألا لعنة الله على الظالمين وما هي من الظالمين ببعيد فلا عدوان إلا على الظالمين ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا وكذلك نجزي الظالمين فانظر كيف كان عاقبة الظالمين فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين إن الظالمين لهم عذاب أليم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولا تزد الظالمين إلا تبارا وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون اللهم انصرنا على عدوك وعدونا نصرا مؤزرا كيوم بدر اللهم انصرنا على عدوك وعدونا نصرا مؤزرا كيوم بدر وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة وليجدوا فيكم غلظة فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا وإن جندنا لهم الغالبون إنهم جند مغرقون وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها ولله جنود السماوات والأرض وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر والآن نستمع نحن وإياكم إلى رقية الحسد لأعضاء الجسد. اللهم يا ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما تريد نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تعافينا من أنفس الجن وأعين الإنس في أجسامنا وأجسادنا بقوتك وعزتك يا ذا العزة والجبروت والقوة والملكوت. اللهم عليك بخدام وعشاق عقد الحسد والعين والسحر ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة
بالأمراض النفسية والروحية والأمراض العقلية والعضوية، وأمراض الهلاوس والضلالات، وأمراض الوساوس القهرية، وأمراض انفصام الشخصية، وأمراض الفصام العقلي، والاضطرابات الإدراكية والذهانية والعصابية والشخصية والسادية والمازوخية، والفصامية وشبه الفصامية والزورانية والهستيرية والحدية والنرجسية، والتجنبية والاكتئابية والعدوانية ونوبات الهوس الشديد وشعور العظمة، واضطراب الهلع والقلق العام والاضطراب الوجداني والاكتئاب الجسيم، واضطراب التأقلم والوسواس القهري والكرب الحاد والرهاب الاجتماعي، والحبسة الكلامية والعمى الحركي والحسي واضطراب التوحد والتواصل، واضطراب المشاعر والأفكار والسلوك والاكتئاب والإحباط والأزمات، ومستويات العقل الواعي واللاواعي والانفصام والجلطة الدماغية، والفالج والجلطة القلبية والذهان واكتئاب ما بعد الولادة. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والحسد والعين ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الهيكل العظمي والجهاز الدوري والجهاز التنفسي والجهاز العصبي والجهاز البولي والجهاز العظمي والجهاز الليمفاوي والجهاز التناسلي والجهاز الصماوي والجهاز العضلي والروح والنفس والعقل والجسد وكل خلايا الأعضاء وقلة الحيوية والنشاط والفيتامينات والمعادن والجهاز التنفس وسرعة التنفس وخفقان القلب. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الشعب الهوائية وقلة الأكسجين والاحتقان والالتهاب وزيادة الكربون والربو والسكر والقلب والضغط والفشل الكلوي والشعيرات الهوائية والجدار الصدري والعضلات التنفسية والأنف والبلعوم ومناطق الأعصاب الدماغية والحنجرة والرغام والقصبة الهوائية والشهيق والزفير والحويصلات الهوائية وانتفاخ الرئة وتشمع الكبد والانصباب الجنبي والخلايا العصبية وارتفاع وانخفاض ضغط الدم. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على غدد قنوات أعضاء الجهاز التناسل والحويصلة والبروستاتا والهرمونات والأرحام والمبايض والبويضات والإخصاب والإنجاب والإسقاط والإفرازات والنزيف وقناة المبيض والبويضة المنقسمة والغير المنقسمة والأجنة في الأرحام والتكوين والتشكل والنمو والتطور والحمل والولادة والتوائم المتماثلة والغير متماثلة والمشيمة والحبل السري والطلق والمخاض والنطق والكلام. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الجهاز الصماوي والغدد الصماء والغشاء المخاطي والجدار الدهليزي والغدة الكظرية والغدة النخامية والغدد الجنسية والغدد اللعابية والهرمونات الهضمية والغدد الصنوبرية وغدد المناسل والسيالات العصبية والأورام السرطانية الحميدة والأورام السرطانية الغير الحميدة. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الجهاز العصبي والانفعال والإحساس والمشاعر والتفكير والذاكرة والتركيز والخلايا العصبية والأعصاب الحركية والأعصاب الحسية والأعصاب الترابطية والأعصاب المستقبلة والأعصاب المركزية والأعصاب المحيطية والأعصاب التلقائية والأعصاب النخاعية والجهاز الخلوي المحوري والتغصنات الأسطوانية والمنعكسات المعقدة والمشابك العصبية والالتهاب السحائي والتصلب اللويحي والمتعدد والصرع الروحي والعضوي وكل فيروس وميكروب وبكتيريا أثرت على أعضاء ووظائف الجسد. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الجهاز العضلي والعضلات الهيكلية والعضلات الناعمة والعضلات القلبية والعضلات المعاكسة والعضلات المؤازرة وعضلات الوجه وعضلات الألياف وفترة الهدوء والسكون والراحة وعضلات الانقباض وعضلات الانبساط وعضلات الامتناع والأوردة والعضلة الملساء والأربطة والأوتار والعضلة الإرادية والعضلة اللا إرادية والتحكم في العضلات. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على كل قنوات الجهاز البولي والحالبان والمثانة والأحماض والإفرازات والأنبوب الداني. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على اللوزتين والغدة الزعترية والطحال والبلاغم والجهاز الليمفاوي والعقد الليمفاوية والأوعية الليمفاوية والقناة الصدرية وما تجمع منها في العنق والإبطين وما فوق الأربية والوذم والغدانيات. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة
على الهيكل الطرف ولوح الكتف والعضد والساعد والرسغ والأمشاط وراحة اليد والأصابع والكعب وبطة الساق والهيكل المحوري والظهر والترقوة والزند والكعبرة والخنصر والبنصر والإبهام والسبابة والوسطى والكف والرسغ وكل السلاميات والغضاريف والمفاصل العلوية والسفلية بالجسد. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الطرفين السفليين والهيكل المحوري وعظام الورك الأمام والجنب والحزام الحوضي وعظام الفخذين والساقين والقدمين والمفصل الركبي وعضلة الرضفة ورسغ عقب القدم والكتفين والمرفقين والرسغين والفخذين والركبتين والكعبين والوركين وتساقط الشعر والمسامات الجلدية. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على القصبة والدماغ والجمجمة والرأس والأذن الوسطى والخارجية والفص الصدغ والدماغ والتصلب اللويحي والعظيمات السمعية والمطرقة والسندان والركاب والأذنين وعظام اللام والمخ والمخيخ وجذع الدماغ والبلعوم الأنفي والبلعوم الليمفاوي والبلعوم الحنجري ولسان المزمار. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الجهاز الهضمي وقرحة المعدة والغدد النخامية والغدد الصنوبرية والكبد والطحال والبنكرياس والإحليل والأمعاء والقناة الهضمية والبلعوم والمريء وجدار المعدة والأمعاء الغليظة والأمعاء الدقيقة واللعاب والخملات والعصارة البنكرياسية والعصارة الصفراء والرقبة والرغام والقصبات الصدرية والقلب والأبهر والبطنية والقاع والحجاب الحاجز والبواب والغار وطبقة الغشاء المصلي والطبقة العضلية والطبقة تحت المخاطية والغدد القاعية والغدد الغارية ومنطقة اللفائض ومنطقة العفج الأعوري والأعور والزائدة الدودية والمستقيم والشرج والقولون الصاعد والقولون المستعرض والقولون النازل والقولون السيني. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على عظام الوجه وعظام الرأس والجبهة والجداري الوتدي والصرغ والأنفس والخدين والفك السفلي والفك العلوي. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الجهاز الدموي وخلايا الدم الحمراء وخلايا الدم البيضاء والمناعة والقلب والأوعية الدموية وحموضة الدم والترسبات واللزوج والسيول الجلدية وسرطان الدم وسرطان الشفة وسرطان اللثة وسرطان المريء وسرطان الرئة وسرطان النخاع وسرطان اللسان وسرطان الحنجرة وسرطان المرارة وسرطان البنكرياس وسرطان المثانة وسرطان القولون وسرطان الأمعاء وسرطان العظام وكل أنواع خلايا السرطانات المنقسمة والغير منقسمة. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الذبحة الصدرية والجلطة القلبية والتنفس والرئتين وعضلة القلب والشرايين والأوردة والأوعية الدموية وصفائح البلازما والخلايا الشعيرية والدوران التاجي والصمامات والنبضات والأذنين والبطين الأيمن والأيسر وانسداد الشرايين والأنابيب القلبية والنوبة القلبية والنزيف وتخثر الدم والالتهابات الدموية والشريانية. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الأذنين والعينين والرمشين والحاجبين والرجلين واليدين والقدمين والساعدين والعضدين والكتفين والكليتين والرئتين والمبيضين والحالبين وأصابع القدمين وأصابع اليدين والأنف والفم والشفتين واللسان والفك والأسنان والأداء الجسدي وقوة التحمل وتغيير المزاج وزيادة الألم وضعف الانتباه وضعف التركيز وبطء علاج الحروق والجروح والأرق وقلة النوم وقلة الرغبة الجنسية وزيادتها وكثرة الإعياء والتعب وضعف الإحساس. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على العمود الفقري والفقرات العنقية والفقرات الصدرية والفقرات القطنية والفقرات العلوية والسفلية
وكل مفصل ثابت وكل مفصل متحرك وكل المفاصل الليفية وأحزمة غشاء المفاصل والارتفاق والمفصل العجزي وعظام القصبة والشظية والأغشية الزلالية والسوائل اللزجة وما بين المفاصل والعظام ومفاصل لوح الكتف والمفاصل المحدبة والمفاصل المحورية وعظام العضد والنتوءات المفصلية والمفاصل السرجية وتأثير المحورين والثني والامتداد والإبعاد والبسط والتقريب والانثناء والمفاصل المقعرة. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة بالخمول والأرق وظهور الحبوب والتقرحات الجلدية والأمراض العصبية والنفسية وانحباس دم الوجه والضيق والتأوه والنسيان وثقل مؤخرة الرأس وثقل الأكتاف والوخز في الأطراف وحرارة البدن وبرودة الأطراف والشلل العضوي والشلل الكلي للجسد ونوبات الصرع والتشنجات العصبية وتسمم الدم والطاعون والنزيف وسرعة ضربات القلب والكتمة والبكاء وكدمات الأفخاذ والأقدام والذراعان وفي كل الجسد وكثرة النوم المستمر والأرق وخوار البدن وضعف الذاكرة والتركيز وسرعة الحفظ والروائح الكريهة من المعدة والفم والصرة وآلام البطن والمعدة والغازات والغثيان والتقيؤ والتجشؤ وضيق التنفس وثقل الأكتاف والإمساك المزمن وضعف الرؤية البصرية وآلام ظهر العجز والعصعص والروماتيزم والروماتايد والعصب السابع والثالث والكبد والكلى وتكسر صفائح الدم والطاعون ونزيف الاستحاضة والرؤية بالسقوط من مكان عال مرتفع وكثرة الضحك والبكاء والصراخ المستمر بسبب وبدون سبب. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على القفص الصدري والأضلاع والفقرات العنقية والفقرات الظهرية والفقرات القطنية والفقرات العجزية والفقرات العصعصية والحوض والشرب والورك الكبير والورك الصغير والحدبة والحرقفية وعجب الذنب ومنطقة الجذع. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على الجانب الأيمن والجانب الأيسر من المخ والمخيخ وخلايا الأنسجة العصبية ومواطن اتخاذ القرارات وحواس السمع والبصر والإبداع وحل المشاكل والفص الأمامي والفص الخلفي والفص الجداري والفص الصدغي ومنتصف الجبهة ومؤخرة المخ والسائل الشوكي والمهاد وما تحت المهاد ولوزة المخيخ وتفكير العقل الواعي واللاواعي والتكوين الشبكي وجذع المخ واللحاء والحركة والنخاع والألياف العصبية وجهاز المناعة والزوائد العصبية والعقل الباطن والوقت والإدراك والمشاعر السلبية والغرائز والعادات والإرادة والقوة والضعف والذات وحساسية الجلد والبداهة والحواس والتفاؤل والتشاؤم والاتزان العقل والروح والجسد والنفس والطموح والأخلاقيات والدين والروحانيات والضمير والإدراك والخيال والتفكير والمثالية والنشاط الجسدي وتقلب المزاج وسرعة الغضب والتردد وضعف الشخصية. اللهم عليك بخدام عشاق عقد السحر والعين والحسد ما أثروا في جسد المحسودة والمسحورة على أحلامهم برؤية المقابر المهجورة والنفايات والطرق الموحشة والسير في الدماء وماء النجاسات ورؤية الكنائس والصلبان وكثرة الاحتلام والسقوط من الأماكن العالية المرتفعة ورؤية القطط والكلاب والجمال والثعالب والأسود والسباع والثعابين والحيات والعقارب والفئران والعناكب والقرود والأفيال والنمور والتماسيح والسحال والزواحف والحشرات بأنواعها وألوانها وأحجامها وأشكالها. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله أن يكتب بهذه الرقية النفع وتكون سببا للشفاء ويكتب لها القبول، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الشيخ خالد بن محمد باكوبن، المشرف العام على موقع تحصينك للرقية الشرعية، تحصينك.com، المملكة العربية السعودية، جدة.
شارع الصحافة، حي مشرفة. إمام وخطيب جامع الخيمة. جوال 050-460-6030. وآخر دعوانا أن الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.